قدامك، استمر عليه. سيف معي. لا تدور سريع. تمام، انا خاضع قدامك وقدام التصوير. يلا قدام التصوير. لك رعب، كم مرة واحد يخضع؟ لك يا رعب، كم مرة اذا ايدي خاضع. امك الكمب، تمام، واني امك والعن بوك لابو العمب ابو ترامب، استمر لا امك. هو ولوم شو مالك صوت؟ عندنا 10 اكثر. 1، 2، يلا 10. 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. ونقول تم الخضوع، بسم الله. 1. يابا يابا نجيكم يابا، اسمعوا اسمع اسمع اسمعوا اسمعوا اسمع اسمع يابا، نقول بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم. ردوم هذا السلام، شي اكيد قدامكم كبيركم وكبير الزلم المعروف بكل الصقر ابن الصقر نيك خواتهم بين البحار فخامة قيصر مويب على هذا المايك. نجيكم اليوم بعدالة، مكالمة مقفل ما بين البطل ابن البطل الرعب الدليمي، بطل من أبطال 702، ومع بين الطيز ابن الطيز الحدوس، الزعيم شنايدر كبير النجف مدري وش دينه المعروف بالشركة الشامي. سمعان الشركة الشامي. الشركة الشامي، والزعيم العظيم الرعب الدليمي انطاه مفردة ترامب وشد عليه بيها، قام العجي شرد. عدينا لل10 والعجي شرد. الوطن يحكم أجنبيا. هذا الوطن يحكم أجنبي. جنون أنا قائد وعاشق بلادي.